اوبا، اوه، بسم الله، الله الله. فاول حاجة نصلي على النبي، وفي اي طاسه عندنا على النار هنقوم نازلين بشوية زيت، واول ما يبدا يسخن معانا هنقوم نازلين بكام حتة strips تتحمر معانا. وبما اني كنت بصور الفيديو العصر فحبيت افكركم باذكار الصباح والمساء. وبعد ما نكون قرينا الاذكار بتاعتنا اكيد ال strips هتكون استوت معانا، نقوم شايلينها على جنب ومقطعينها مكعبات زي ما انتم شايفين في الحجم ده تقريبا. هنقوم عاملين الصوص بتاعنا عبارة عن معلقه زبدة وننزل عليهم بمعلقه دقيق، واول ما يبداوا كل حاجة تتمكس مع بعض ننزل عليهم بكوبايه لبن، نديهم تقلبتين ثلاثة وننزل بملح وفلفل اسمر وشوية بابريكا، وعلى نار هادية لمدة 5 دقايق لحد ما القوام يبدا يتقل معانا. هنقوم مقللين النار خالص ونازلين بمعلقتين جبنه كريمي عليهم شوية جبنه موتزاريلا مع رشه جبنه تركي وعليهم مكعبين جبنه مثلثات. نقوم نازلين بربع كوباية لبن ونقلب كل حاجة مع بعض لحد ما الجبنة تبدا تسيح معانا، وننزل عليهم بمعلقه مستردة عشان اللون يبقى اصفر شوية، نديها taste كده الطعم جامد. وعلى نار هادية خالص هنقوم جايبين الطاسه الصغيرة بتاعتنا ونازلين بطبقه من ال strips، بعدين طبقه الجبنة، بعدين طبقه strips ورشه توابل البطاطس. ولو انت وصلت لهنا فانت ممكن تقول لي الاكلة.